याद कर चुके हैं। तो अब हमने ये भी सिलसिला शुरू किया है कि बच्चों को मुसद्दस हाली भी याद करवाएंगे। तो इसके लिए बतौर नमूना जमाना के बिगड़े हुओं को बनाया, बहुत दिन के सोते हुओं को जगाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इख्वानी अल-अज़्ज़ा व ज़ुयूफ़ी अल-किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। قد منحني ناظم المرصد أن نلقي أمامكم كلمات أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقني ويشرح صدري وأن ينطلق لساني، وأدعوه أن يوفقني أن نقول قولا صادقا وسديدا. اليوم ألقي كلمات حول عنوان يوم باكستان. أنتم تعلمون إخواني الكرام إن باكستان وطننا ونحن كلنا نحبه من أعماق قلوبنا. إن الله سبحانه وتعالى أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة ولا نستطيع إحصاها. نعمه لا تعد ولا تحصى، لأن الله تعالى قال: فإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ومن نعمه الباكستان التي نعيش على أرضه الطاهرة. الباكستان دولة إسلامية، وها نلقي نظرة غاية على تاريخها وكيف أسست. جاء الإنجليزيون إلى شبه القارة واحتلوها واغتصبوا أموالها وإملاكها واستعبدوا أهلها، وكان الإنجليزيون يظلمون على أهلها ظلما شديدا، وكانوا يسبون أهلها ويفعلون بهم ما شاءون من ظلم وعدوان، وكانوا يعدون المسلمين أحقر وأضل من البهائم، حتى ضاقت عليهم الأرض بما رحبت، حيث قال سبحانه وتعالى: إن الملوك إذا دخلوا قرية إن الملوك إذا دخلوا قرية نفسدوها وجعلوا أعزة أهلها ذلة. فمن الله على المؤمنين وأعز المسلمين بمحمد علي جناح الذي قاد المسلمين قيادة حسنة صالحة حتى عرف بقائد آدم. فعلم المسلمون أن يتخلصوا من عبودية الاستعمار البريطاني وأن يخرجوهم من الأرض حتى تزهر الأرض من أجناسهم وأجسادهم النجسة. فاجتمع المسلمون تحت قيادة القائد العازم، زفوا صفوفهم وقاوموا مقاومة شديدة، فاضطرمت النار فاشتدت الحرب والضرب بين المسلمين والهنادكة والاستعمار البريطاني. فاضطر أعداء الإسلام أن يخرجوه من الأرض الطاهرة خائبين وصاغرين وقاتلين. وابتلي المسلمون وزلزلوا زلزالا شديدا. ثم إن الله سبحانه وتعالى تقبل شهادتهم وآتاهم ملكا عظيما ومكناهم في الأرض تمكينا، وما علينا إلا البلاغ المبين.